بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدي وحبيبي محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم مجددا ومع حلقة جديدة ويوم رمضاني جديد وجزء قرآني جديد مع برنامجنا أقرأني جبريل. وكما ذكرت مشاهدينا الكرام في أولى حلقات برنامجنا في نسخته الرمضانية أننا سنقرأ بداية كل جزء في كل يوم من أيام رمضان المبارك. وبما أن اليوم هو اليوم الثالث من أيام الشهر الفضيل، فسنقرأ بإذن الله تعالى اليوم معكم ونقرأ معا بإذن الله تعالى بداية الجزء الثالث، الصفحة 42. بداية الجزء الثالث الصفحة 42، الآية 53 بعد 200. الآية 53 بعد 200. وسنقف معا بإذن الله تعالى على كوكبة من الظواهر اللغوية ومجموعة من القواعد النحوية والصرفية والقراءات القرآنية بعد أن نقرأ بداية الجزء، ثم بعد ذلك ننتظر منكم ونستقبل منكم الاتصالات والمشاركات كي نسمو معا في خدمة كتاب الله عز وجل. وسأقرأ بإذن الله تعالى بعض الآيات من بداية الجزء، ثم بعد ذلك نشرح باستخراج أحكام التلاوة وكذلك قواعد اللغة من النص القرآني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعد ما جاءتهم البينات، ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون. إلى هنا مشاهدين الكرام أكتفي بهذا القدر من تلاوة آيتين من الجزء الثالث من سورة البقرة. وقد بدأ النص القرآني بتلك، وهي للإشارة، تلك الرسل. والرسل كما تعلمون مشاهدين الكرام جمع رسول، الرسل جمع رسول. وهناك فرق بين الأنبياء والرسل. ولو سألنا سؤالا وقلنا من هو أول الرسل ومن هو أول الأنبياء؟ أول الأنبياء وأبو الأنبياء
وأبو البشر هو آدم على نبينا وعليه الصلاة والسلام، فهو نبي. أما الرسول فهو نوح على نبينا وعليه الصلاة والسلام، فهو رسول ونبي. وقد يسأل سائل أو تسأل سائلة وتقول: ما الفرق بين الاثنين؟ الرسول هو من كلف برسالة وأمر بتبليغها. الرسول هو من كلف برسالة وأمر بتبليغها. فالنبي نوح عليه السلام هو إيش؟ رسول ونبي، رسول ونبي. أما النبي فلم يكلف بأداء رسالة إلى قوم. نستنبط من هذا الفرق بين المصطلحين: كل رسول نبي وليس كل نبي رسولا. إذن آدم هو أول الأنبياء، ونوح هو أول الرسل. فضلنا بعضهم على بعض. طبعا بعض منهم تنوين الكسر مع الميم هو إدغام ناقص بغنة، والبعض يقول إدغام كامل بغنة، وسأوضح ذلك جليا بإذن الله تعالى بعد أن أستقبل أول اتصال من أم بكر. السلام عليكم يا أم بكر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا أم بكر، رمضان كريم علينا وعليكم أجمعين. الله يسلمك. الله يحفظكم إن شاء الله. أقرأ دكتور من بداية الجزء. نعم إن شاء الله. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. دير بالك على العين، على بعض، سكني العين، على بعض هكذا. نعم على بعض. اي شوي ندير بالنا على العين. نعم يعني دا ينفتح دكتور كأنما دا تفتحين العين، لأن هو العين حرف قابل للحركة، هو حرف حلقي وهو أنصع الحروف وأوضحها، ولهذا الإمام سمى المعجم ماله معجم العين. من سألوه قالوا له ليش مو غير حرف؟ قال هو أوضح الحروف فينفتح قابل للحركة. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض هكذا. وخاصة دكتور إذا يعني هسه احنا وقفت أنا على السكون صار التقاء ساكنين. نعم اي يعني شوية يكون صعب. هذا شو يسموه في لغة العرب وفي لغة التجويد؟ إذا التقى ساكنان في آخر الكلمة شو نسميها الظاهرة تعرفيها؟ لا دكتور. تسمى الإخفات. الإخفات بالتاء مو بالهمزة، مو الإخفاء. مثلا نعم. والفجر التقى ساكنان، وليال عشر التقى ساكنان، أو إنا أنزلناه في ليلة القدر التقى ساكنان، يريد الله بكم اليسر التقى ساكنان. تسمى ظاهرة الإخفات، التقاء ساكنين صحيحين في آخر الكلمة. جزاك الله خير دكتور على هالمعلومات، والله كلش نستفيد منها يعني. الله يرضى عنك يا ربي، يتقبلها من عندنا إن شاء الله. آمين آمين. يلا يا أم بكر نسمعها من عندك. نعم أعيدها دكتور يعني؟ أي نعم عيديها. نعم أفضل. نعم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. هاي ممتازة، أحسن من قبلها، أحسنتي. نعم. منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات. بعضهم درجات. شنو حكم الميم هنا؟ إظهار شفوي. ممتاز، إظهار شفوي. نعم أكملي. نعم. وآتينا عيسى ابن مريم البينات. القلقلة وين راحت؟ وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. بالله أم بكر عندي سؤال بالنحو بالله، وأنا شرحته قبل يومين ثلاثة. عيسى ابن مريم، ابن مريم شنو إعرابها؟ هاي سهل عليك المفروض. بدل. ممتاز. بدل. من هو عيسى؟ هو ابن مريم. منو ابن مريم؟ عيسى عليه السلام. هاي فد يوم شايب منها انه من قبل قال عيسى ابن مريم منو؟ عيسى ابن مريم منو امه؟ شلون الشاقه ويانا؟ قال لي جاوبني انطيه هديه على السؤال، واحنا ما نعرف. هو دا يقول عيسى ابن مريم منو امه، واحنا ما نعرف. هو دا يقول ابن مريم.
دكتور لا احنا من كنا جهال يسألونا مريم بنت عمران منو ابوها. هذا الحج لافنا اياها. يلا كملي. نعم. ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم. نعم. من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر. نعم. ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن القاف نطلعها شوي أم بكر. ولو شاء الله ما اقتتلوا. نعم. ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. نعم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة. نعم. ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. جزاك الله خيرا يا أم بكر، تلاوة طيبة مباركة. شكرا على الاتصال وعلى المشاركة. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ونذهب إلى محافظة صلاح الدين ومعنا حيدر. السلام عليكم يا حيدر. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف الحال يا حيدر؟ رمضان كريم علينا وعليكم، تقبل طاعاتكم إن شاء الله. علينا وعليكم. من تفطر عود ادعي لنا، مو تنسانا حيدوري. إن شاء الله أستاذ. أشكرك يا حبيبي. يلا اقرأ لنا من آية الكرسي. نعم. نعم. الله لا إله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نعم. لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. شوي دير بالك على الضاد حيدر. له ما في السماوات وما في الأرض. الضاد شوي دير بالك عليه، يعني انطقه ولكن لا تقلقله. نعم. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. نعم. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. حيدر، من علمه شنو حكم النون الساكنة هنا؟ عفوا شنو السؤال؟ من علمه ولا يحيطون أظهار. أحسنت يا حيدر. يلا أكمل. نعم. وسع كرسيه السماوات والأرض. نعم. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. نعم. لا إكراه في الدين. حيدر عندي سؤال شوية راد تنتبه عليه، أتوقع شوية بصعوبة ولكن ماكو شيء صعب عليك إن شاء الله. وهو العلي العظيم، إذا وقفنا على كلمة العلي الياء بيها مد لو ما بيها مد؟ يعني نقول وهو العلي هكذا، شو تقول؟ إذا أكو مد قول لي يا مد، وإذا ماكو مد هم قول لي ماكو مد. يعني إذا بيها مد في أي حالة؟ يعني لا، وقفنا على كلمة العلي، وهو العلي هكذا. أي نعم. اكو مد لو ماكو مد على الياء؟ جت ياء ساكنه بالوقف طبعا وما قبلها اللام مكسور، شو تقول؟ اكو مد لو لا؟
هنا يصير ماكو مدلين. هنا موجودة شدة بينما لو ما موجودة شدة نقول لا أكو مد طبيعي. ممتاز، أحسنت يا حيدر، أحسنت أحسنت أحسنت. نقول هناك قاعدة تقول إذا شدد حرف المد انتفى المد. نقف نقول وهو العلي، ننطي إيش؟ نبر، وهو الضغط على أحد حروف الكلمة. النبر في لغة العرب هو الضغط على أحد حروف الكلمة. نقول وهو العلي هكذا، أو إن الله عفو، ماكو مد. صح جاني واو ساكن وقبله مضموم، وصح هنا جتني ياء ساكن وقبلها مكسور، ولكن انتفى المد. لماذا؟ قال إذا شدد حرف المد انتفى المد. واضحة حيدر لك وللمشاهدين طبعا؟ نعم. ممتاز، يلا أكمل يا حيدر. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. حلو. والله سميع عليم. شكرا جزيلا يا حيدر. صدق الله العلي العظيم. شكرا جزيلا يا حيدر على هذه التلاوة الطيبة المباركة، وأشكرك شكرا آخر على إجابتك على الأسئلة. وننتقل من صلاح الدين إلى الموصل. معنا الشيخ أحمد. السلام عليكم شيخنا. السلام عليكم أيها الجميع. عليكم السلام ورحمة الله. شيخنا الحبيب كيف الحال؟ إن شاء الله بخير. حياكم الله دكتور، شو أخبارك؟ إن شاء الله بخير. والله بخير إن كنت بخير. كيف أجواءكم على اليوم الثالث من رمضان؟ والله ما دمنا نسمع صوتك فنحن بخير، وما دمنا نخدم كتاب الله تعالى. نعلم القرآن. أي نعم، شبيه؟ ما طلع اليوم؟ والله صار عندي ظرف طارئ وما لحقت أني. الخميس موجود؟ إن شاء الله بإذن الله، إن كتب الله لنا البقاء إلى يوم الخميس سأكون موجودا إن شاء الله. قاطعتك زاد، ما خليتك تحكي. الله، لا بالعكس، بس أنا والله كان عندي ظرف فما لحقت أروح للإذاعة يعني. لا قاطعتك على مود الكلام، على مود علم القرآن، أقول لك وأنت قاعد تحكي. الله، لا العفو، لا هو يوم الخميس إن شاء الله بإذن الله. تمام. يلا شيخنا. الله ولي الذين آمنوا جعلني الله وإياك والمشاهدين آمين منهم. آمين يا رب العالمين. أي 43. نعم. اليوم مصري ولا عراقي؟ اليوم مصري. يلا ما شاء الله، كلها بركة ما زال منك. يلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حلو. بسم الله الرحمن الرحيم. ارحمنا يا رحمن. نعم شيخ. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. اللهم اجعلنا منهم يا رب. نعم. والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. يا رب سلم. نعم شيخنا. نعم. أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا رب سلم. نعم شيخ. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله
شاء الله. أحسنت يا شيخ. حاجة إبراهيم، شنو المد في كلمة حاجة؟ هذا مد لازم كلمة مثقل. أحسنت، ممتاز. يلا هسه اليوم أنت جبت لنا شحاتة محمد أنور هسه ترى هذا. نعم. ايه انور. نعم. يلا الله يرحمه إن شاء الله. أي شيخنا كمل. الله يرحمهم كلهم. آمين يا رب. نعم. إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. الله، هذا راغب مصطفى غلوش هذا. نعم. أي. نعم. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر. الله. يلا شيخي اختم، والله ما مودي تختم ولكن نعطي مجال للبقية. يلا اختم بهاي. نعم. والله لا صدق الله العظيم. أحسنتم شيخنا الحبيب. تلاوة طيبة مباركة وأداء ممتع وصوت جميل، ما شاء الله عليك. إذن مشاهدينا الكرام، يقول الله عز وجل في مطلع الآية 57: الله ولي الذين آمنوا. وسأقف بعض الوقفات اللغوية والتجويدية على هذا النص بعد أن أستمع إلى حنان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك وكل عام وانتم بألف خير. علينا وعليكم. اللهم آمين ولك مثل ذلك وزيادة. كل عام وأنت بخير وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. حنان راح نقرأ من آية 259 أو كالذي. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها. زين. حنان، خاوية على عروشها، شنو هذا الحكم؟ تنوين إظهار. ممتاز. زين، تعرفين الفعل مرة شنو نوع الفعل؟ أو كالذي مر. شوية سؤال صعب بس أتوقع راح تعرفيه. فعل ماضي بالنحو. بعد شو نسميه؟ مرة وقل ومد. أنا أتذكر شرحناه. هذا اللي مضاعف. ممتاز. أحسنتي يا حنان. فعل مضاعف أصله مرر، سكننا الراء الأول وأدغمنا الراء الأول بالثاني صارت مرة. ممتاز. أحسنتي. نعم. فأماته الله. نعم. فأماته الله 100 عام ثم بعثه. نعم. قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. نعم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه. نعم. وانظر إلى حمارك. على الراء بعد صار مرتين. وانظر إلى. لا، أنت ماشي على السليقة اقريها. وانظر إلى حمارك. هاك وانظر إلى. أنت ماشية لا توقفين يعني. نعم. وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس. نعم. وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما. يا مد العوض. ممتاز. أحسنتي. نعم.
فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. أحسنت يا حنان، ما شاء الله، دائما تلاوتك مميزة. أحسنت يا حنان، جزيتي خيرا. جزاكم الله خيرا. على هذه التلاوة الطيبة المباركة. بارك الله فيكم. الله يحفظكم، شكرا جزيلا على الاتصال. الله ولي الذين آمنوا. إن وقفنا على كلمة ولي ينتفي المد، وذكرنا قبل قليل عندما سألنا حيدر من صلاح الدين وأجاب إجابة صحيحة شافية كافية، وقلنا إن حرف المد إذا شدد يمتنع المد. أقول الله ولي، هكذا ولي، أعطي نبرا على إيش؟ على صوت الياء المختوم، يعني الذي ختم الكلمة. قال الله ولي الذين آمنوا، ينتفي المد. ينتفي المد وصلا، هاي منتهي من عندها. ليش؟ لأن الحرف مد متحرك. لكن إذا وقفنا كذلك ينتفي المد لأن حرف المد مشدد. قال النص الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الميم مع الميم إدغام شفوي. يخرجهم من الظلمات إلى النور، هذا إدغام شفوي. ومعنا أم مصطفى من بغداد. السلام عليكم يا أم مصطفى. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته شيخنا، حياكم الله. الله يحفظكم ويبارك فيكم إن شاء الله. أم مصطفى، نقرأ من آية 260 صفحة 44. دارس نعم. أحكام تلاوة أم مصطفى ولا لا؟ نعم إن شاء الله. يلا توكلي. نعم. على بركة الله. الله يحفظكم. نعم. يا أيها الذين آمنوا. أم مصطفى، لا، مين راح تقرين؟ نعم. آية 260 وإذ قال إبراهيم رب أرني. تمام، من بدايتها. أي بداية الصفحة. نعم. وربما انقطع الاتصال، مو أم مصطفى؟ انقطع الاتصال مع أم مصطفى، نعتذر من عندها. زين. قال يخرجهم من الظلمات إلى النور. من، طبعا أصل حرف الجر هنا شنو؟ من. واضح؟ سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. علماء اللغة والنحويون يقولون حرف الجر من يفيد إيش؟ ابتداء الغاية. قال من المسجد، يعني من هنا ابتدأت الغاية، من هنا ابتدأت الرحلة. وإلى يفيد انتهاء الغاية. قال إلى المسجد الحرام. إذن من أصلها النون ساكن، ولكن حركت بالفتح لالتقاء الساكنين. ومعنا وسام من البصرة. السلام عليكم يا أستاذ وسام. الله يسلمك، حياك الله. هلا بالشيخ. كيف الحال أخي الحبيب؟ الله يا يبارك أهلا فيك. وسهلا بأن في البصرة الفيحاء. الله يبارك فيك. في قضاء الزبير. الله يبارك فيك. قضاء الزبير كلكم على راسنا والله. البصرة كلها والعراق كله إن شاء الله. الله يبارك فيك شيخنا. يلا. نعم. آية 260 يا أستاذ وسام. وإذ نعم. قال إبراهيم. نعم. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى. حلو. نعم. قال أولم تؤمن قال بلى أستاذ وسام، جيب الإخفاء، قراءتك حلوة وتصير أحلى إذا جبنا الإخفاء. قال نعم. أولم تؤمن قال بلى. نعم. نعم شيخ. قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. ما شاء الله. نعم. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك. حلو. نعم. ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا. هذا يا مد الآ، جزء يا مد.
مد شيخي. الوقف على التنوين المنصوب، سهل هذا المد. نعم. مد العوض. ممتاز، مد العوض، أحسنت. نعم. ثم ادعوهن. نعم. نعم. ثم ادعوهن. ننطق بعد غنة أستاذ وسام. ثم. نعم شيخ. نعم. ثم ادعوهن يأتينك سعيا. ما شاء الله. نعم. واعلم أن الله عزيز حكيم. نعم. ربما انقطع الاتصال، أنا سمعت القفلة مال واحد انقطع الاتصال ماله. الذي أي أستاذ وسام. نعم. شوية صوتك راح مثل بعيد. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل 7 ايش؟ باء عليها سنا، شنو الباء؟ شنو حركتها؟ مد شيخي. لا، سنا الباء مكسورة ولا مضمومة؟ سنا بيل. لا بيل مكسورة شيخي. يلا نعيدها نقراها مرة الأخ. نعم. نعم. كمثل نعم. حبة. نعم. نعم. كمثل حبة أنبتت. لا هذا أظهار التنوين كسر. نعم. مع الهمزة أظهار. كمثل حبة أنبتت 7 هكذا. نعم. نعم. كمثل حبة أنبتت 7. وانقطع الاتصال مع وسام. أنس من بغداد. السلام عليكم يا أنس. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شلونك أنوسي؟ شلون أخبارك؟ الحمد لله. يا هلا بأنس. مين راح تقرأ لنا أنس؟ من آية 16 آية 20. يلا اقرأ لنا. يلا اقرأ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. عافية. لا صم بكم العمي فهم لا يرجعون. أو كغيث من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم بآذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاءت ما النوسي كلما أضاء لهم. أضاء مو أضاءت. كلما أضاء لهم لمشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. شكرا يا أنس، ما شاء الله عليك، تلاوة حلوة يا أنس، شكرا جزيلا. أختي وياك يسر وسام محمد. يلا من ويا يسر؟ اي يلا يسر، شلونك يا يسر؟ الحمد لله. يلا منين راح تقرين؟ قل الله أحد. قل هو الله أحد. يلا خليني نسمعك. يلا قل والله أحد. اي الله الصمد. حلو. لم يلد ولم يولد ولم كفوا أحد. صدق الله العظيم. ما شاء الله، شكرا يا. انت مسجله بالمدرسه لو لا؟ لا. ما شاء الله عليك، شكرا يا يسر، شكرا يا انس، ما شاء الله عليك. هذا اخويا ويا طه. طه، يلا خلينا نسمع طه. يلا استعجل يا طه. انقطع الاتصال ويا طه. صلاح. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. أهلا أستاذ صلاح، كيف الحال؟ شلون شيخ العزيز؟ الله يرضى عنك، رمضان مبارك علينا وعليكم. علينا وعليكم إن شاء الله. قبل طاعاتكم إن شاء الله. منا ومنكم أجمعين إن شاء الله. الله يحفظك. احنا راح نقرأ من آية 262 الذين ينفقون أموالهم. 262 أي صفحة 44. 44 نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله. نعم. ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى. منا ولا، شنو هذا الحكم؟
تنوين الفتح مع الواو. من نو. اي تنوين الفتح مع الواو. من ولا أذى. والله أخي شوف شيخ العزيز الأحكام شوي عندي بيها. يلا ما يخالف، بس أنت جبتها صحيحة. هذا إدغام ناقص نسميه. جيد. إدغام ناقص بغنة، وأنت جبتها صحيح، قريتها صحيح. نعم. يلا كمل يا أستاذ صلاح. نعم. الله يحفظك. لهم أجرهم عند ربهم. نعم. ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. نعم. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى. نعم. نعم أستاذ صلاح. نعم. والله غني حليم. جزاك الله خيرا يا أستاذ صلاح، تلاوة طيبة مباركة. شكرا جزيلا. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يسدد خطاكم. آمين يا رب، وإياكم أخي الحبيب. وإن شاء الله نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظكم ويحفظ كل من عمل بعملكم. اللهم آمين. أشكرك أستاذ صلاح. أريد منكم نطلب من الله سبحانه وتعالى أولا، ومنكم تكسرون هالبرامج بإذن الله، وتوسعونها أكثر وأكثر بإذن الله تعالى. نسألكم الدعاء. نسألكم الدعاء. شكرا يا أخي الحبيب، الله يرضى عنك إن شاء الله. زين. قال والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. نعود إلى من، هو أصله النون ساكن ولكن فتح لالتقاء الساكنين. السؤال الأهم هنا لماذا فتحت النون؟ في الأعم الأغلب في لغة العرب وفي أصول التجويد يكسر الساكن الأول، وهناك ما يضم الساكن الأول إذا كان إيش؟ ميم جمع أو واو جمع. قال ولا تنسوا الفضل بينكم، ومعنى ضحى من انقطاع الاتصال. زين. إذن فتحت النون مشاهدين الكرام في قوله من الظلمات إلى النور تجنبا لالتقاء كسرتين، وهذا ما يسبب ثقلا على اللسان. من الميم ايش بيها؟ مكسورة، خلي نباوع عليها كليتنا، هاي ميم مكسورة. إذا كسرنا النون ايش راح يصير؟ راح يصير مني الظلمات، وهذا ثقيل على اللسان. فلجأ اللغويون ولجأ النحويون والقراء إلى فتح النون حتى إيش؟ ننتقل من الكسر إلى الفتح من باب طلب الخفة على اللسان. لو التقت الكسرتان تسببان ثقلا على اللسان. ومعنا زهراء من بغداد. السلام عليكم يا زهراء. عليكم السلام. زين. زهراء بيا صف سادس. يلا تقرينا من الختمة مالتنا لو ببالك سورة معينة. اي سورة الفيل. سورة الفيل. زهراء شوية ابتعدي عن البلبل، صوت البلبل أعلى من صوتك. اي مو لو كناري هذا. لا بلبل. يلا شوية ابتعدي عنه ولو زحمة عليك، يلا حتى تقرينا. يلا. تمام. يلا. ألم ترى، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم. لم ترى كيف فعل بأصحاب الفيل. من اللي فعل؟ ألم ترى كيف فعل ربك. نعم. ها؟ ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. نعم. ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. عافية. نعم. ألم وانقطع الاتصال. ها عيني، راح الاتصال وراح البلبل وراح الزهراء ويا البلبل، لا سمعناها ولا سمعنا البلبل. يلا الحمد لله. زين. إذن مشاهدين الكرام لم تكسر النون. لماذا؟ حتى لا تلتقي كسرتان. لو قلنا مني تصير صعبة على اللسان. فالأصل هو إيش مشاهدين الكرام؟ الرواية.
هذا القرآن المنزل من قبل الله عز وجل، المبدوء بسورة الفاتحة، المختوم بسورة الناس، الأصل فيه الرواية كما نقرأ الآن أمامنا، هذا الرسم الموجود. ولكن جاء اللغويون وجاء القراء فوضعوا قواعد مناسبة لما ورد في المصحف الشريف، فقالوا التقاء الكسرتين يسبب ثقلا على اللسان، فقال من الظلمات إلى النور. قال ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم، حاجة كما ذكرنا قبل قليل مد ايش؟ مد واجب أو مد لازم كلمي مثقل. هناك كلمة ذكرت في هذا النص القرآني الآية 260: وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى. هنا قراءة قرآنية يقرأ الإمام حمزة الكوفي رحمه الله تعالى ومن معه من القراء الذين اتفقوا معه بإمالة الألف إلى إيش؟ إلى ياء. شي يقول؟ قال بلي ولكن ليطمئن قلبي. بلهجتنا العامية شو نقول احنا العراقيين؟ شو نقول؟ ما نقول بلا، شو نقول؟ نقول بلي، صح لو لا؟ وكثير من لهجات الوطن العربي وكثير من لهجات العراق سواء في بغداد أو في بقية المحافظات العزيزة هي موجودة في كتاب الله عز وجل، ومنها ايش؟ بلى، يقرأها الإمام حمزة رحمه الله تعالى ومن معه من القراء خلف العاشر يقرؤونها ايش؟ بإمالة الألف إلى ياء. شو يقولون؟ قال بلي ولكن ليطمئن قلبي. والإمالة الكبرى إما إرجاع الألف ياء خالصة أو إرجاعها إلى إيش؟ إلى الياء أقرب، وهذه لهجة عربية ولكن من ضمن القراءات القرآنية. قال فخذ 4 من الطير، 4 إدغام ناقص، والبعض يقول إدغام كامل. مشاهدينا الكرام، هذا ما سمح به وقت البرنامج. أصل وإياكم إلى نهاية حلقتنا لهذا اليوم، آملين أن نلتقي بكم في حلقات قادمة بإذن الله تعالى، ولا تنسونا من خالص دعائكم. إلى ذلك الحين أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.